السلام عليكم. فيديو اليوم شكون على تكسر علب الماء والماكلة للطيور. كما تعرف كل ما تطيح لازم تكسر، نضطر نطيشوهم. هناك نشوف صلحتها أنا، تكسرت وعاود طاحت، صلحتها عاود طاحت تكسرت. توا إن شاء الله باش نعاود نصلحها، وهذه كيف زاد صلحتها قبل تكسرت كما شوف تكسيرة كبيرة، صلحتها توا عاود طاحت مرة أخرى تحلت من هنا شوي كما تشوفوا. هاي تولي تخرج في الهواء والماء يبدا خارج. ان شاء الله اليوم نشوف كيفاش باش نصلحوهم، وشنو الغراء باش نستعملوا. الغراء باش نصنعوا وحدنا. نشوف هنا مكسرة وصلحتها قبل، نوريكم طريقة صنع الغراء. وعلبة الأكل زاد هذي تكسرت، عملت تكسيرة كبيرة نصلحها. كانت التكسيرة هذه نسحقوا إيسانس بنزين السيارات، نحط شوية في الكاس. وباش نسحقوا الفل الخفاف، الأبيض الخفاف كما تشوفوا كيفاش الكعب نتاعو الخفاف يتسمى في تونس يسمى خفاف، كل بلاد نعرفش حتى كيفاش تتسمى. كما شوف حطينا في الكاس إيسانس البنزين إيسانس، ومن بعد بنحط عليه باش طرف. شوف كيفاش تبدا يذوب. توضح التصويرة كما تشوفي قاعد يذوب، صاي ذاب. نعملو كمية باهية باش نجم نلصقو بها. تنجم تعمل كمية كبيرة وتحطها في علبة تحفظها، تخليش محلولة باش ما تسيحش، علبة مغلقة ويدوم معاك. غراء باهي البلاستيك هذا قوي كل شيء. وتنجم تستعمل سوبر جلو، تستعمل كول سبيسيال سوبر جلو زاد يصلح البلاستيك. اما توا باش نقتصدو معناها الفلوس، منقدروش نشرو اللي يتوفر. باش تعرف وين الكسر في علبة المياه، تحطها وتنفخ عليها، تسكر عليها بفمك الكل وتنفخ. هذه مكسرة منا.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.